السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رح أتابع معكم موضوع عمل Stabilization Splint، ورح أخلي الفيديو هذا مثل ما وعدتكم فيديو قصير بيحكي عن مرحلة منه. نحن حكينا المرة الماضية إنه لحتى نعمل Stabilization Splint ضمن سياق المانجمنت للبراكسيزم أو معالجة المايوفاشيال بين، بدنا بعض السكيلز نتعلمها وبعض الخطوات إنه نساويها. واحدة من السكيلز اللي لازم نتعلمها هي كيف نعمل فيس بو ريكورد اللي هو القوس الوجهي. مثل ما قلت لكم المرة الماضية، أي شيء خارج عن موضوع الاي سي بي نحتاج لفيس بو. يعني مثلا قلنا إنه سبلنت هي بتنعمل في السنتريك ريليشن، مو في السنتريك اوكلوجن، مو في الانتركاسبال بوزيشن. لذلك نحن هون نحتاج لفيس بو، لقوس وجهي، لحتى نحط الابر موديل على السيمي ادجستبل ارتكليتر بشكل صح الانجوليشن، وبعدين ناخذ السنتريك ريليشن العلاقه المركزيه ونحط اللور على الابر. هلا اليوم انا راح اشرح كيف او شو هو الفيس بو بشكل مبسط، وطبعا وكيف بنشتغل فيه ببعض السلايدز راح اعملها شير معكم. اول شيء لازم تتذكروا انه فيسبوك هو عباره عن سيستم المفترض يكون بسيط للكل، يعني ما مفترض يكون فيه تعقيد ابدا. والشغله الثانيه اللي حاب لكم عليها انه اي سيستم، وانا حكيت هالشيء المره الماضيه، اي سيستم للفيسبوك ممتاز. ما في شيء اسمه هذا كويس وهذا ما بيشتغل والشركه هي افضل من هي، ابدا. كله عباره باقي عن دعايات، هي اشكال مختلفه. اللي بدنا اياه نحن ننقل هالعلاقه الماكسيلا مع الكوندايلز بشكل خلينا نقول اذا صح التعبير 3 دي، يعني بدنا 3 بوينتس ننقله على الارتكليتر. السيستم نحن بنستخدمه هون في اليو كي بشكل واسع، وطبعا بسبب سهوله استعماله من قبل الكلينيشن ومن قبل التكنيشن. هو هذا السيستم الموجود قدامكم نحن بنسميه دينار سيستم، دينار مارك 2 ارتكليتر مع الفيسبوك. هذا الفيسبوك هون، الفيسبوك هو مثل ما شايفين هو عبارة عن مثل هورس شو يو شيب بهالشكل هذا. له أجزاء، طبعا الجزئين هدول اللي شايفينهم هون هن الإير بيسز اللي راح يدخلوا بالإير. لذلك صراحة هذا الفيسبوك هو معدل عن الفيسبوك الأصلي اللي بيستخدم مكان الكوندايلز. يعني رح أشرح لكم إياها باختصار. زمان كان الفيسبوك السيستمز شوي معقده وصعبه، وبتحتاج انك انت تعمل شويه ميجرمنتس لحتى تلاقي الكوندايلز وتحدد مكانها، وبالتالي تستخدم الفيسبوز اللي هي بتحط النقطتين هدول على الكوندايلز. لكن وجدوا انه هذا الامر عم يخلي الناس في البراكتس تنفر شوي من موضوع استخدام الفيسبوك بسبب تعقيده. إضافة لكانت في نقطة ثالثة هون بتجي تحت عين المريض في الانفرا اوربيتال، فكانت شوي هيك مزعجة. فشو عملت الشركات؟ قالت نحن خلينا نطور سيستمز بسيطة بحيث نشجع الطبيب على استخدامها واقتنائها، وحتى لو كانت مو هي دقيقة 100%، فالأرقام اللي فيها average هي average value. يعني مثلا المسافة بين external auditory meatus اللي هو المجرى السمع الظاهر والكوندايل هي مسافة بسيطة جدا صغيرة بالمليمترز. فقالوا انه نحن هاي المسافة عادة لو نحن اهملناها ما رح تعمل التغيير الكبير. فبدل ما نطلب من الطبيب انه يبحث عن مكان الكوندايل ويعينها بدقة وهيك، نحن نستخدم نقطتين ثابتين اللي هن الايرز، الاذنين، لانهم هن ثابتين بمكانهم. وحتى لو كان في مسافه بسيطه مثل ما قلت لكم بينه وبين الكوندايلز فهي مهمله وما راح تاثر على العمل، افضل من انه ما نستخدم شيء ابدا او انه نستخدم شيء معقد. فعملوا هذا المفترض يكون ايربو مو فيسبو، هذا السيستم. وقالوا النقطة الثالثة اللي بدنا إياها هي بنلاقي نقطة غير نقطة الانفرا اوربيتال، هي غير نقطة تبع النيزن، هي بيستخدمها بعض السيستمز. قالوا إنه في نقطة ثانية ممكن نلاقي نقطة ثانية كريفرنس بوينت أو عفوا ثالثة، لأنه عندنا الأذنتين ونقطة ثالثة ونستخدمها، وحفرجيكم إياها شو هي النقطة الثالثة. فإذا هذا الفيسبوك هون، وهذا المؤشر اللي حيجي على النقطة الثالثة رح لكم عليها بعد شوي. هي اسمها فورك، دنتيت فورك. مثل ما شايفين الدنتيت فورك إلى شكل واحد ومقاس واحد. طبعا تختلف عن الفورك إذا بنستخدمها لإدنتشلس بيشنت في الكومبليت دنتشرز، هي لدنتيت بيشنت. هي نحط عليها البايت ورح أفرجيكم كيف نعمل هالشيء. هي القطعة اسمها ترانسفير جيج، هي الوصلة، صلة الوصل بين هالفورك هي وبين الاير بو بعد ما نعمل التسجيل. انسوا لي هلا الواكس، هي صوره قديمه من وقت
يمكن قبل 15 سنه واكثر. هلا بطلنا نستخدم الواكس، عم نستخدم PVS اللي بوليفينيل سيلوكسين اللي هو السيليكون، لانه اكثر دقه من الواكس هون لما ناخذ البايت. طبعا القطعتين هدول هن ديسبوزبل، ونحن بنحسن نشيلهم ونحطهم ونعقمهم او نطهرهم بديسانفكتنت. ممكن تحط سليفز فوق منها اذا مالك حابب تغير القطعتين هدول، ممكن تحط ديسبوزبل سليفز هدول مشان الانفكشن كنترول. هذا الجيج حتشوفوه بعدين هون بعد ما اخذنا التسجيل، بس لكم كيف راح يصير. شوفوا الجيج في عليه رقمين 1 و2، هدول الرقمين مهمين انه نشوفهم دائما ونحن عم نعمل التسجيل. هلا بقول لكم خطوه بخطوه بالنسبه لهالسيستم هذا كيف بنستخدمه. اول شيء لحتى نحدد النقطه الثالثه، دينار قالوا انه اذا حطينا نحن اي مسافه بين الابر لاترال انسايزر ونقطه ثانيه جانب الانف هون، هي النقطه ثابته مسافه حوالي 42 ملم، فعملوا رولر مسطره مثل ما شايفين، الى من هون حفه والى حفه ثانيه من هون شكلها هيك مثل بوينتد هون. فاذا حطيت حفتها على اللاترال انسايزر هون، لاترال شوي مسؤوله، لاترال انسايزر بتجي نقطه هون، هي النقطه بتعلمها، بس هي المسافه هي 42 ملم، هي ثابته المسافه اللي هي صراحه تحت مستوى فرانكفورت بشوي، مو عليه بالضبط، which is good. اوكي، لانه هي ثابته على طول، فنحن بنستخدمها كثيرد ريفرنس بوينت في هذا السيستم بالذات. تذكروا في سيستم ثاني بتستخدم مثلا نيزن هون، او في سيستم بتستخدم انفرا اوربيتال. هذا السيستم بيستخدم نقطه ثالثه اللي هي مثل ما قلت لكم مسافه بين لاترال انسايزر وجانب الانف هون حوالي 42 ملم. هذه المسطره اسمها دينار ريفرنس بلين لوكيتر، هيك اسمها بالضبط. اول شغله بنعملها بناخذ البايت يا PVS مثل ما قلت لكم، يا شمع مايو واكس او الو واكس اللي هو القاسي، لحتى ما الشمع هذا اللي فرجيتكم اياه اللي هو البينك واكس، هذا الموديلنج واكس يفضل مع عدم استخدامه، يا شمع قاسي مثل هذا مايو واكس او بيوتي واكس او PVS مثل ما قلت لكم. هلا اول ما بناخذ الادنتيشنز تبع التيث هون، صراحه شايفين هالمنطقه الزائده هي كلياتها ما في داعي لها ابدا، نحن بس بدنا الاحتفالات تبع الاسنان، يعني حتى لو قصيتها هي ما في مشكله ابدا، احنا بس بدنا الانطباعات تبع الاسنان، وما بدنا اياها بشكل تكون يعني كثير واضحه، مجرد عنا شويه ادنتيشنز هون امامي وخلفي، وممكن نرجع الفورك مره ثانيه، ممكن ترجع لمكانها بالبيشنتس ماوث بسهوله، خلاص معناته التسجيل هون صح. فائده الفورك از ويل هون انه نحن ممكن نعمل شيء اسمه فيريفيكيشن للكاست. بتعرفوا انتم تكون بالجلسه اخذ مثلا قبل منا upper and lower impressions وعامل مودلز ستدي مودلز، فحتى لا تعرف اذا كان ستدي موديل تبعك هذا accurate دقيق ولا لا، حطه على الريجستريشن هون، اذا نزل على الاحتفالات هون على ادنتيشنز بشكل كويس معناته الموديل تبعك جيد، لانه هي فريش نحن اخذينها من البيشنتس ماوث، فبدلك على انه الموديل الاسنان ما فيها اي تشوه وما في داعي لاعاده الامبريشن. هي احد الفوائد. على فكره في ناس بتعمل لور فورك بس مشان تعمل هالمرحله هي وتتاكد من اللور موديل انه فيريفايد انه هو اوكي ما في اي تشوه. المرحله الثانيه اللي بنعملها انه نحن الفورك محطوطه بالبيشنتس ماوث، بتيجي المساعده بتمسك الاير بو وبتدخله جوا الايرز، لازم تكون جوا الاير هولز تمام، والبيشنت ساند الفورك او ساند الفورك في مكانه. تيجي انت بتحط الجيج له نمبر 1 and 2 اذا بتتذكروا، دائما هدول 1 and 2 لازم يكونوا فيسنج يو، يعني انت عم تشوفهم هون لحتى يكون يعني محطوط الجيج بشكل صح. بتدخل نمبر 2 هون الهول هي في الفورك لحتى ما تصل لمرحله تتلائم مع دخول الاير بيسز في الاير، يعني يكون كلهم ثبتوا بمكانهم هيك. هلا هذا ممكن يطلع اعلى واسفل مثل ما شايفين هون، ممكن اعلى واسفل، اللي بيحدد ارتفاعه هو هي البوينتر، النقطه الثالثه اللي عملناها، يعني بنضل نسحب لفوق ولتحت هيك لحتى تجي هي البوينتر تماما على النقطه، معناتها هذا الارتفاع صح. ساعتها شو بنعمل؟ فاسن، يعني بنشد هدول السكروز بشكل كثير تايت، ما لازم يكون لوز ابدا ولا بتتغير كل شيء، وبنفصل مثل ما شايفين هون قريبه، شايفين 1 و 2 شلون شايفينهم هون، هدول الاثنين بعد منا بنشدهم بشكل تايت لما ضمننا انه هي جاي على النقطه. هلا نزلناها هون وبنشيلها. بعدين البيوتي تبع هذا الفيسبوك انه نحن بس بنبعت الجيج مع الفورك مع التسجيل، بنبعته للتكنيشن مثل ما التكنيشن ممكن يقص هذا كله هون، بس يخلي هي بس هدول نبعتهم
وبيضل عنا الفيسبوك موجود في العياده. يعني احنا بس نقتني فيسبوك واحد ونجيب اكثر من فورك او جيج بكفي، لانه الفيسبوك بضل عنا هون، بس احنا عم نبعت بس هذا الجزء. هذا الجزء مثل ما شايفين هلا اي تسجيل ثاني، هو صراحه انا بفضل هذا التسجيل حاليا بي في اس، شايفين بهالشكل هذا والتريمد. بنقيم الفيسبوك هون وبنبعت هذا الجيج مع الفورك مع التسجيل. التكنيشن شو بيعمل؟ بيشيل التيبل تبع الارتكليتر في قطعه اسمها ماونتنج شو، هي خاصه للفيسبوك، هي بتنزل مكان التيبل هي، وهي القطعه فيها حفره بتنزل فيها الرود، هذا اللي هو الساعد تبع الجيج نفسه، فبينزل على الارتكليتر مثل ما شايفين هون. يعني شلنا التيبل هون، حطينا الماونتنج شو ونزل عليها الجيج مع الفورك. هلا شايفين مثل ما شايفين هون الجيج مع الفورك حددوا لي الميلان. بنحط الابر عليه باللاب يعني التكنيشن، وبعدين بيحط هو البلاستر هون، بحط الجبس هيك ثبت العلوي، خلاص العلوي ثبت بالانجوليشن اللي حدد له اياه الفورك. بنشيل الفورك هلا وبنحط البايت ريجستريشن اللي حنعملها في سنتريك ريليشن، وبنحط اللور يطبق على الابر، ونحط جبس على اللور. يعني احنا ظبطنا الابر انجوليشن، شوفوا الميلان هون ماله موازي 100% للديسكتوب. الفكره انه نحن اذا ما عملنا هالشيء هذا، ودائما انت بتعويضاتك اذا ما تستخدم الفيسبوك دائما رح يفترض التكنيشن انه ميلان الفك العلوي دائما موازي للورك توب، دائما موازي للطاوله، وهذا الكلام مو مزبوط. اذا بتعمل فيسبوك لك او لحد ثاني رح تشوف انه الميلان الفك العلوي بالنسبه لمستوى الطاوله مختلف، واللي بيحدده هو هذا الفورك. المرحله الثانيه احنا شايفين مثل هيك، شايفين هذا الميلان هون حددنا الفورك هي والتسجيل، ونحط نحن هلا الماكسيلا هون او الماكسيلاري ستادي كاست هون، وبنعمل له في بليت هون بنحط له بلاستر، وبنحط اللور على الابر ببايت ريجستريشن جديده، مو هي بنشيلها خلاص، هي بس مشان الانجوليشن. بايت ريجستريشن شايفين هلا هون حطينا العلوي، شايفين كيف؟ ونحط بعدين البايت ريجستريشن هون ونحط اللور. انا شارح عن الفيسبوك بشكل مفصل بكتابي، هذا الجزء الاول اللي عم بكتب منه الجزء الثاني حاليا، مرحله مرحله شرحت لكم اياها، لخصت لكم اياها بالسلايد هذا. المرحله الجايه رح نحكي على كيف نعمل سنتريك ريجستريشن ان شاء الله. اذا في اي سؤال مو واضح عن التقنيه هون بليز حطوا لي بحق التعليقات، ونراكم قريبا ان شاء الله.